عليكم، نتمنىكم تكونوا كاملكم بخير. الوغ في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على شي حاجه في غايه الاهميه بالنسبه للغه الانجليزيه. الوغ بالنسبه للدرس ديال اليوم verb to do or verb to be. Are you ready or do you really? So شنو الفرق بيناتهم وامتاش نسولو verb to be ولا verb to do؟ الا كان كيهمك الامر فتابع معايا الفيديو حتى الاخير. اتفقوا بالنسبه ل verb to be ولا verb to do هما افعال مساعده اولا كما كنقولوا بالفرنسيه سو سون دي فيرب اوكسيليير. مثلا اذا بغيت نسول نقول هل انت سعيد؟ هل انت سعيد؟ عندي جوج ديال لي بروبوزيسيون، سوا غادي نقول are you happy are you happy ولا غادي نقولوا do you happy do you happy. الوغ الاجابه ديالنا فين غتكون هي الاجابه الاولى verb to be are you happy. دونك الا بغينا نسولو هل انت سعيد غادي نقولوا are you happy not do you happy. نمشي معكم انا غادي نكتب السؤال ديالي ماذا تفعل. بغيت نسول شي حاجه كنقولوا ماذا تفعل. واش غادي نقولوا what are you doing what are you doing or what do you do or what do you doing. So the answer is what are you doing. So la réponse هي الأولى what are you doing. So استعملنا هنا الverb to be. دابا إلا سوا الverb to do ولا الverb to be كيجيو بزوج بمعنى هل are you happy هل أنت سعيد do you like juice هل تحب العصير. الوغ بجوجهم كيجيو بمعنى هل وبزوج كيجيو مع WH. مثلا what ولا where. نعطوه example what are you doing what are you doing are you doing. So هنايا غادي نستعملو الverb to be what are you doing. So are جاتنا مع WH جاتنا مع WH أو لا what do you do what do you do. So هنا غادي نكتب what do you do أيضا do you do. So هنايا الverb to be والverb to do جاونا مع WH. So قلنا في الأول كيجونا بمعنى هل كيجو مع WH. الوغ أول غادي نركزو مع الverb to do وغادي نقولو بلي أن الverb to do كيجي مع الأكشنز يعني مع الأفعال الأساسية يذهب يمشي ينام يسبح يتسوق. الوغ هو كيجي مع الأفعال الأساسية. So نعطيو مثال did you meet أحمد yesterday did you meet أحمد yesterday yesterday. So هنايا غادي نسولو بالverb to be did you هنا في le passé في le past simple. So did you meet أحمد yesterday did you meet أحمد yesterday. مثال آخر what اللي قلنا أصلا أن verb to do ولا verb to be كيجو مع WH. غادي نديرو مثال what do you know what do you know ماذا تعرف what do you know. So هنايا الverb to do جانا مع الأكشنز أولا مع الأفعال الأساسية اللي هنا الفعل الأول هو meet يتقابل والفعل الثاني know يعرف. did you meet أحمد yesterday هل قابلت أحمد البارحة أو لا what do you know ماذا تعرف ماذا تعرف. So هنا الأفعال الأساسية هما meet know يتقابل أو لا يتقابل و know يعرف. نمشيو لمثال آخر did you sleep
well yesterday? Did you sleep well yesterday? So هنايا verb to do. عندنا verb to do in the past، يعني الفعل أو الverb to do جانا في le passé، وجا مع الفعل الأساسي أو مع الأكشن اللي هي sleep. Did you sleep well yesterday؟ هل نمت البارحة جيدا أو هل نمت جيدا البارحة؟ ألوغ نمشي معكم المثال الأخير. Does he swim well؟ Does he swim well؟ ألوغ في لا فيرسيون ديال question كنقلبو يعني الفعل كنجيبو هنايا. ألوغ هنا الفيرب تو دو مشى لنا مع التصريف ديال هي. ألوغ سولنا قلنا does he swim well؟ ألوغ هنا فين كاين عندنا الفعل الأساسي هو swim، يعني قلنا أصلا الفيرب تو دو كيمشي لنا مع الأفعال الرئيسية، وهنا فعلا الفيرب تو دو مشى لنا مع الفعل الرئيسي اللي هو سبح أو لا يسبح. قلنا أنا الفيرب تو بي والفيرب تو دو سون دي زوكسيليير، هما مساعدين ديال الأفعال. غير باش نفرق بيناتهم امتاش نستعمل الفيرب تو دو وامتاش نستعمل الفيرب تو بي في السؤال. قلنا الفيرب تو دو كيجينا مع الافعال الاساسيه والرئيسيه بحال swim, meet, know, drive, etc. يسبح، يذهب، يمشي، يتحرك. الوغ كيمشي لنا ديما مع الافعال الاساسيه، بينما الفيرب تو بي كيمشي لنا مع الصفات بحال مثلا are you happy؟ Are you happy؟ Alors, are you happy؟ Alors هنا مشى مع الصفات، دونك هنا الصفات كيمشي لنا ايضا مع الايج او السن، كيمشي لنا مع السن. How old are you؟ How old are you؟ Alors غادي نقول how old are you؟ كيمشي لنا ايضا مع المكان او اللوكيشن. Where is my book؟ Where is my book؟ so هنا المكان او اللوكيشن. Where is my book؟ Where is my book؟ او لا قلنا ايضا كيمشي لنا مع ال ing. par exemple what are you doing؟ What are you doing؟ قلنا ing what are you doing؟ What are you doing؟ ing صفات سن المكان. الوغ هادو كاملين كيجي معاهم فيرب تو بي. قلنا ايضا واحد لاستوس باش انني بغيت نطرح سؤال ونبدا نفكر واش هذا سين ولا ing ولا صفه ولا مكان، ماشي عمليه بالضبط. عندنا واحد الطريقه اللي هي انني كنجيب الجمله الخبريه، نعطي مثال. قلنا انه باش نسول بالفيرب تو بي ولا الفيرب تو دو ماشي بالضروره باش نحط ديك الليست قدامي كامله، واش هذه الاي جي، واش هذه صفه، واش هذا مكان، واش هذا. الوغ شنو غندير؟ فقط تنجيب الجمله الخبريه. مثال what are you doing؟ او لا مثلا نقولها بالعربيه ماذا تفعل؟ الوغ بغيت نسول شي حد وغنقول له ماذا تفعل، اشنو غادي يجاوبني؟ غادي يقول لي انا ادرس او لا انا اقرا. I'm studying. so هنا غادي نقولو I'm studying. هنا استعملنا الفيرب to be am في التصريف ديالو مع I am. دونك I'm studying. هنا ما استعملناش الفيرب to do، ما قلناش I do studying. No, I do studying. It's not correct. I'm studying. so إلا بغينا نجيبو السؤال فأوتوماتيكمون هنا استعملت الفيرب to be في الانسور. so في الكويستشن غادي نستعمل الفيرب to be وغادي نقول what are you doing؟ What are you doing؟
الوغ هنا بيان سور راه ار كتمشي مع يو. ماذا تفعل انت؟ انت ماذا تفعل؟ الوغ what are you doing؟ I'm studying. يعني باش انا عرفت في الكويستشن ديالي شنو غنستعمل، واش الفيرب تو دو ولا الفيرب تو بي، جبت الجمله الخبريه يعني جاوبت. ماذا تفعل؟ انا ادرس. I'm studying. ما كنقولوش I do studying، حتى في النطق ديالي ما كتجيش I'm studying I'm studying. وهنا ديجا قلنا ان الفيرب تو بي كيجي مع الاي ان جي، وفعلا هاي الاي ان جي. الوغ نمشيو لمثال اخر. قلنا ايضا في الاول بلي ان الفيرب تو دو والفيرب تو بي في السؤال كيجيو بجوجهم بمعنى هل. نعطوه مثال. هل احمد هنا؟ بغيت نسول شي حد وغادي نقول له مثلا هل احمد هنا. الوغ نكتب معكم السؤال. هل احمد هنا؟ الوغ شنو قلنا الا بغينا نعرفوا هذا السؤال نترجموه للغه الانجليزيه ونستعملوا فيه واش الفيرب تو بي ولا الفيرب تو دو، شنو قلنا نديرو؟ غادي نجيبوا الجمله الخبريه. هل احمد هنا؟ نعم احمد هنا. الوغ الا بغينا نجاوبوا نعم احمد هنا، الوغ احمد is here. احمد is here. ولا تذكرتوا معايا؟ الوغ حنا في الجواب ديالي اوتوماتيكمون غادي نقول احمد is here. احمد does here. no احمد is here. ولا تذكرتوا معايا قبيله قلنا الفيرب تو بي كيمشي مع لوكيشن يعني المكان. احمد هنا احمد هنا يعني شرنا المكان هنا، والفيرب تو بي كيمشي مع المكان. الوغ احمد is here. so نقلبوها الكويستشن. الوغ لا فيرسيون ديال الكويستشن غادي نمشيو غادي نقولوا is علي here ولا is احمد here. is احمد here. غادي نبدا بالفيرب تو بي. is احمد here. is احمد here. is احمد here. yes احمد is here. yes احمد is here. غادي نمشي مع الاخير. بغيت نقول مثلا اين كنت البارحه؟ اين كنت البارحه؟ هذا سؤال بالعربيه باغا نترجمو الانجليزيه وما عارفاش واش نستعمل فيه الفيرب تو بي ولا الفيرب تو دو، واش غادي نسول بالفيرب تو بي ولا بالفيرب تو دو. الوغ شنو قلنا؟ فاش نوصل لهذا البوين غادي نمشي نجيب الجمله الخبريه ديالي، يعني غادي نجاوب. غادي نقول مثلا اين كنت البارحه؟ I was with my friend. لقد كنت مع اصدقائي. I was with my friend. لقد كنت مع اصدقائي. انا غادي نكتب I was with my friend. my friend. alors هنا was قلنا هي الverb to be يعني في الباست. الverb to be في الباست. I was with my friend. alors بما انني استعملت هنا الverb to be اوتوماتيكمون فلا فيرسيون ديال question غادي نستعمل فيها ايضا غادي نستعمل فيها الverb to be. يعني الا بغيت نسول غادي نقول where هنايا جاوبت بالباست. الوغ حتى في الكويستشن غادي نحط الباست. يعني شنو غادي ندير؟ where الوغ هنا غادي نكتب where. هادو كاملين سون لو باسي دو فيرب تو بي. where you yesterday. alors where were you yesterday. alors نعاود شنو درت معكم هنا. هذه سي for location يعني الا بغيت نسول على المكان. اين alors هنا where c'est le verb to be in the past. هنا بما انني جاوبت بلو باسي نورمالمون حتى في الكويستشن غادي نسول بلو باسي ديال verb to be. alors where were you yesterday. I was with my friend. alors وصلنا لاخر الفيديو. فقط غندير معكم واحد التمرين بسيط جدا غادي نشوفوا فيه واش ضبطنا الفيرب تو بي مع الفيرب تو دو. الوغ بغيت نسول شي واحد غادي نقولوا مثلا هل انت جوعان. الوغ غادي نسولو غادي نقول له
are you hungry or do you hungry. واش غنستعملو الverb to be ولا الverb to do. are you hungry or do you hungry. alors la réponse ديالنا غادي نقول I'm hungry ولا I do hungry. I'm hungry or I do hungry. الصحيحة هي I am hungry. I am hungry. hungry. I'm hungry. I'm hungry. alors استعملنا الverb to be. so الquestion غادي نقولو are you hungry. are you hungry. alors هنا تيمثل ليا الحاله ديالك حاليا عان اولا انت حزين اولا سعيد. دونك ديجا قلنا الفيرب تو بي كيعطينا الحاله اولا الصفه ديال اي حاجه. وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. فقط غادي نخلي لكم واحد السؤال هنايا غتكتبوا لي في لي كومونتير. هل ذهبت الى البحر البارحه؟ الوغ بغيت نسول شي حد وغادي نقولوا هل ذهبت الى البحر البارحه. الوغ كتبوا لي في لي كومنت واش غادي نستعملوا الفيرب تو بي ولا الفيرب تو دو. ان شاء الله غادي يكون الاجابات ديالكم صحيحه. ما تنسونيش بالاشتراك في القناه والضغط على لايك، والى فيديو قادم ان شاء الله.